وين انت هسه ومتجه وين؟ مخنوق وتريد تتنفى، يعني لوحدك لو احد وياك؟ من يقصد من ولاقاك صدفة؟ اي ودي لي صوره، ايش لابس اليوم؟ حلو، وجمالك كاشف هي زفه؟ وش دعوه قميصك هيك مفتوح؟ لا تاخذ برد يا معود ادفى. قبل شوية خطك كان مشغول، بمن يا ترى بيا مستخفه؟ اسكت الخاطر الله لا تكملين، تجاوزت وحكيت حكاية كلفه. الحجية على الخط كانت وياي، لو رقم امها تردين احذفه. اسكت الخاطر الله لا تكملين، تجاوزت وحكيت حكاية كلفه. الحجية على الخط كانت وياي، لو رقم امها تردين احذفه. وتخليني ساكت ترى الوهواس دمرني ويدق براسي دفة. منو سلم عليك وانا وياك؟ شو مخبوص ويباوع بلهفة؟ خيتو خيتي تشلب، شنو الموضوع؟ ادري منين اخيك عرفه. وتخليني ساكت ترى الوهواس دمرني ويدق براسي دفة. منو سلم عليك وانا وياك؟ شو مخبوص ويباوع بلهفة؟ اختو اختي تشلب، شنو الموضوع؟ ادري منين اخيك عرفه ولفه. يسولف بالاخوة، يشوفنا ندار بعيونه اكل ياكل الشفه. ترى النظرات تشتم تحضن تبوس تحول ما قدر يحويها شفه. سلم لي على اخوتك يا ابو الخوان، بتفقد خواتك كون حلفه. أأمن للبشر انا الشمس هاي مرات اعتقد ما عدها عفة. من تطلع عليك تفطن الناس، هو الترف ينضام انت ترفه. وهم زين الشعر ملفوف بالشال قبر لف الغشيم الما يلفه. انتبهوا دير بالك وانت بالبيت، بعد ممنوع رجليك التحفه. وصلت المرحلة ما اثق بالقاع، احس حتى الترابعي ولا صلفه. حقك ما الومك من تغارين، وحق مناخذك واسكن بمنفى. ثار الماي حاسب ولفه ويغار، كذب ربه كذب ما يحب ولفه.